وبأساني کی ہر رات تین صورتیں پڑھ کر سو جائے رشتہ دار پوچھیں گے کہ اولاد نے اتنی ترقی کیسے کی رزق مال و دولت سے پورا گھر بھر جائے گا تمام آفتیں مصیبتیں پریشانیاں دور ہوں گی پہلی صورت آپ کو سورة الواقعہ پڑھنا ہے دوسری صورت سورة یاسین ہے تیسری صورت بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا وكفى بربك هاديا ونصيرا وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين الحمد لله ربي الله لا أشرك به شيئا أشهد أن لا إله إلا الله اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله ولا شريك لا لا إله إلا الله له الملك وله الحمد لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف علي كل غائبة بخير أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله وأسأله التوبة صلى الله عليك يا نور رحمك الله كما ربيتني صغيرا يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه
اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا وكيل يا كفيل وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم ارزقني سبحان الله وبحمدي اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين سبحان الله وبحمده لا حول ولا قوة إلا بالله ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم اكفني كل مهم من حيث شئت من أين شئت حسبنا الله ونعم الوكيل على الله توكلنا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث توكلت على الحي الذي لا يموت الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا حول ولا قوة إلا بالله أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد الله الله ربي لا أشرك به شيئا بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل يا وكيل يا كفيل وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم ارزقني سبحان الله وبحمده اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف علي كل غائبة بخير أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله وأسأله التوبة صلى الله عليك يا نور رحمك الله كما ربيتني صغيرا يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق بسم الله الرحمن الرحيم
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من راجوع وآمنهم من خوف. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم عافني في بدني
اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تعصمنا بها من الأهوال والآفات، وتطهرنا بها من جميع السيئات. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إني أدعوك الله وأدعوك الرحمن وأدعوك البر والرحيم وأدعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم أن تغفر لي وترحمني يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. ثم أرسل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم، وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية، يقولون هل لنا من الأمر من شيء، قل إن الأمر كله لله، يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك، يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا، هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم، وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم، والله عليم بذات الصدور. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل، وأتوا به متشابها، ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله، أشهد أن الله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أستغفر الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم،
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوى مقيلا إن لك في النهار صبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم والبخل وأعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم واقية كواقية الوليد يا نور السماوات والأرض يا جبار السماوات والأرض ويا ذا الجلال والإكرام ويا صريخ المستصرخين اللهم ثبت قلبي على دينك اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي خلقي وطيب لي كسبي وقنعني بما رزقتني ولا تذهب طلبي إلى شيء صرفته عني اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز بسم الله على نفسي ومالي وديني اللهم رزقني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي حتى لا أحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله أشهد أن الله على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله لا إله إلا الله الملك الحق المبين اللهم اجعل لي نورا في قبري لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.